أهلا بيكم في بودكاست جديد. بودكاست عن العلاقات اللي تم ذكرها في القرآن الكريم، منظور مختلف شوية، إلى حد ما ممكن ما يكونش معروف. المنطق في المنظور عجبني أنا شخصيا، و I think إن انتوا كمان هتستفادوا منه استفادة كبيرة قوي. في البداية كده وقبل ما نبتدي ياريت تحطولي لايك لو البودكاست عجبكم، ما تنسوش تعملولي سبسكرايب لو انتوا حابين تتابعوا الكونتاكت اللي بقدمه، واي هوب منكم ان انتوا تكتبولي في الكومنتات محتاجين تشوفوا ايه الفترة الجاية علشان يبقى فيه ما بيننا تواصل. في البداية كده انا هتكلم في 3 نقاط. اول نقطة هي الهدوء والاتزان والثبات والاتصال السليم بالله. 2 الخطأ والعنصرية والصبر والحب الزائد. النقطة الثالثة وهي الأخوة ومعرفة الحدود، وطبعا الجراءة. كل بوينت هتكلم معاكم في شكل مختلف وفي قصة مختلفة. يلا عشان ما اطولش عليكم نبتدي على طول. في البداية الهدوء والاتزان والثبات والاتصال السليم بالله. في قصة سيدنا موسى في بداية ولادته، لما كانت أم سيدنا موسى مش عارفة تعمل معاه ايه، لأن كانت متأكدة ان حاكم مصر وقتها اللي هو فرعون في التوقيت ده هيقتل أي ولد مولود جديد. طبعا احنا شفنا الثبات في القصة والهدوء لما اكيد ربنا سبحانه وتعالى امرها برمي سيدنا موسى بعد وضعه في الصندوق في البحر. اول حاجة هنا لازم نتعلمها من القصة ان هي كان عندها اتصال سليم كبير جدا، كان عندها اتصال سليم بالله مش طبيعي. طبعا هو من ضمن الاتصال السليم من وجهة نظري الرؤى والأحلام المنطقية والصحيحة، التوكيدات أو اسمها ايه الحدس أو التأملات اللي ممكن الإنسان يعملها في اليوم، فبتديله زي إشارات كده أو تحديدات لحاجات معينة بتتعمل، أو الآية بتلخيص بسيط بتاعت أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون. فطبعا الأمر هنا والإشارة كانت فيها ريسك، مخاطرة كبيرة جدا جدا جدا، وخصوصا لأم لسه والدة جديد، وفي نفس الوقت كان عندها اضطراب من الفعل ده. طبيعي أي حد يجيله إشارة معينة، طبعا هو كان قبلها هي الشخصية نفسها عندها اتصال سليم بالله، فتخيلوا بقى الإشارة تديها حاجة كده اللي هو أنوف لوجيك، خارج نطاق المنطق، بس هي كان عندها ثبات، كان عندها اتزان، كان عندها هدوء بدون أي أخطاء، تسليم منطقي وبشكل موضوعي، ونفذت كل الإشارات كما أمرها الله سبحانه وتعالى. أحيانا اليقين بيبقى هو سلاح البني آدم لمواجهة أي أمر يصعب عليه. العلاقة رقم 2 تندرج تحت الخطأ، العنصرية، الصبر والحب الزائد. تتلخص العلاقة في سيدنا يعقوب وأولاده بدون سيدنا يوسف. هو أنا مش هذكر سيدنا يوسف في القصة دي خالص، احنا لازم نطلعه من القصة دلوقتي. طبعا هو في خطأ حصل في القصة بسبب ان سيدنا يعقوب حب سيدنا يوسف اكتر، او بين له اكتر ان هو بين لأولاده ان هو بيحب سيدنا يوسف اكتر. فطبعا شافوا اولاده ان دي عنصرية، وان هو طبعا عمل، طبعا العنصرية دي باللغة الدارجة بتاعتنا دلوقتي، ما كانش وقتها عنصرية هناك، بس باللغة الحديثة اسمها عنصرية. فهم طبعا حصل لهم نوع من انواع الغيرة، وللأسف كانوا بيكيدوا لو كيدا فعلا، وقال قائل منهم لا تقتلوه والقوه في غيابة الجب. وفي الاخر يعني وصلوا لانهم بلاش يقتلوه، يرموه في اي حتة في الصحراء يلتقطه بعض السيارة. وفي الاخر جاءوا ابوهم عشاء يبكون، قالوا يا ابانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فاكله الذئب وما انت بمؤمن لنا. اوعى تكون مش مصدقنا ولا ايه؟ فهنا بقى بالذات الخطأ الكبير اللي حصل. انا مش عاوز انكر ان في خطأ عند سيدنا يعقوب الاول، بس في خطأ كده كده في القصة مع الاولاد لما حصل لهم نوع من انواع الغيرة. فالحل هنا ان احنا مع الوقت لازم ندرك ان احنا كلنا بشر وكلنا بنغلط، وكلنا ممكن نعمل العنصرية دي بدون ما نقصد.
وزي ما يكون في حد فينا هيبقى مميز، يعني مثلا انا وسط صحابي ممكن اكون بميز حد معين وبحبها اكتر بنت في المجموعة، بس وانا بحبها هنا بقى ابقى احبها ما بيني وما بينها. يعني لو انا بكلمها اكتر بلاش اكلمها قدام البنات، بلاش اوشوش لها في ودانها قدام البنات، على الاقل نبقى نتكلم تشاتنج او تكستنج مثلا مع بعض، او نحاول ان احنا نبعد على قدر الامكان بحيث ان احنا ما نبقاش متشافين، فيبقى مثلا في بنتين كمان متضايقين من علاقتنا او حاجه. طبعا في شخص هيبقى مميز من الاولاد، بس واحنا بنميز الشخص ده يبقى مش قدام بقيه الاولاد. طبعا في ممكن مبلغ زياده من المال اديهوله، بس بلاش اديله مثلا هو 50 وادي للاولاد كلهم كل واحد 40 او 30. ما بيني وما بينه نعمل الكلام ده، لكن بلاش على الملأ وعلى الوسع ان احنا نعمل ده. البوينت رقم 3 او العلاقة رقم 3 تندرج تحت الاخوة، معرفة الحدود، والجراءة. اكتر علاقة انا حباها في القرآن كله، طبعا هو العلاقات كلها حلوة وتعلمنا منها كتير، بس صدقوني والله العظيم اقرب علاقة ليا هي العلاقة دي بتاعت سيدنا موسى واخيه هارون. وما ننساش برضو سيدنا موسى لما كان بيكلم الله وبيقول له رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشدد به ازري واشركه في امري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا انك كنت بنا بصيرا. احيانا الانسان لازم يبقى عارف اخره، نهايته، عارف هو هيعمل ايه ومقدرته يوصل لحد فين. وانس ان المفروض ان انت هتبقى تعدي اخرك او انت عاوز تزود، لازم يكون في حد مساعدك. فسيدنا موسى كان ذكي جدا في التعامل مع الله، وهو بيقول له واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي. لا، حدد كمان الشخص ده انا عاوزه هو الوزير بتاعي او اللي هو سندي، يعني يبقى شريك معايا في كل رحلة الحياة، او حتى مثلا الموقف ده، بس بحيث ان انا يبقى عندي خلفية عن الواقع اللي انا هروح له، او بعد ما اعدي هكون عندي رهبة وخوف شوية، فهو يسندني على ما الرهبة والخوف دول يروحوا. في الاخر هو هيكمل طريقه، اكيد انا هكمل لاني هبقى اتعودت. طبعا العلاقة دي تتلخص في ان الانسان لما بيخرج من الكومفورت زون بيبقى محتاج على الاقل حد معاه يبقى سنده، يعديله مثلا كام حاجة كده في الجيم بتاع الخروج في الاول، او حتى يبقى معاه اول شهرين، بحيث ان الشخص لو عايز مساعدة مالية يبقى موجود، او حتى مساعدة نفسية يبقى عنده دعم نفسي او شخصية داعمة نفسيا ليه. وفي الاخر هنوصل لانه هو فعلا سيدنا هارون كان معاه لحد اما عدى مرحلة فرعون ورهبة الكلام قدام حاكم مصر وقتها وهو فرعون. ما اقدرش الخص القصة دي في كلمتين، لو قعدت اكمل الكلام فيها مش هخلص والله. هي اكتر قصة انا حبيتها زي ما قلت لكم، ونفسي الى حد ما انا كمان الاقي مساعدة من شخصية معينة. بس الانسان وهو بيدعي دعاء لازم يبقى متأكد ان الشخصية دي فعلا هتساعده، لان الافعال بتتكلم والمواقف بتتكلم والاي كونتاكت بيتكلم والصمت بيتكلم. كل الكلام مش بس كلام له علاقة باللسان، الأفعال كمان ليها علاقة بالكلام، لغة الصمت ليها علاقة بالكلام. وقت ما تروحوا تطلبوا من الله المساعدة وحابين تذكروا شخصية معينة بعينها زي سيدنا موسى لما طلب أخيه هارون، يا ريت نبقى متأكدين ان الشخصية دي بجد هتساعدنا. بلاش نقعد ندعي والاكسبكتيشن بتاعتنا بقى تاخدنا وترقع بينا للسقف ونطير بحريتنا فوق، وفي الاخر نلاقي الشخص ده ولا هو فارق معانا اصلا، ولا هو عاوز يساعد نفسه، ولا عاوز يساعدنا. بليز يا جماعة ركزوا في موضوع ان انتوا فعلا عاوزين تطلبوا اشخاص من الله ويبقى الشخص ده قد الثقة. ركزوا بجد وشوفوا الافعال والمواقف وتشوفوا الاي كونتاكت وتشوفوا البادي لانجوج وتشوفوا كل الكلام ده هيبقى عامل معاكوا ايه. لحد هنا يبقى البودكاست خلص. ما تنسوش تعملوا لي لايك لو المحتوى عجبكم، لو حابين تكملوا المتابعة فيه ما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب، وما تنسوش تتفاعلوا معايا عن طريق الكومنتات، يا ريت كومنت لطيف. اشوفكم في بودكاست جديد، مع السلامة.